يا سلام الله عليكم اصدقائي متتبعي قناه سكويل اب. اليوم ان شاء الله نحاولوا اننا نخرجوا هذا التمرين هذا. اذا التمارين ديال التلاميذ ديال المجموعه عفوا عطاونا هذا الامتحان باش نخرجوه معاهم. اذا نحاولوا اننا نشرحوه لهم مزيان او ميم طون نصاوبوه، ولكن هذا الشيء بعد الفاصل. اذا رجعنا لكم اصدقائي وغنبداو بالتمرين رقم الاول. كومبليتي لو شيما سويفونت. عطينا واحد الشيما، ما عطيناش عليها لا تمارين لا حتى شي حاجه، ما عطينا عليه لا سؤال لا حتى شي حاجه. انا كيفاش غادي نفهم من الشيما؟ عطيني واحد المصطلح اللي سميتو ايتا. اذا هنايا عندي هادو دي موليكول، يعني عاطيني ليطا دي شونجمون ديال موليكول. يعني قرينا حنا هاد الدرس. في الحاله اللي كنكون عندنا دي موليكول بحال هكا، هاد ليطا كتسمى ليطا ليكيد. كتسمى ليطا ليكيد. علاش ليطا ليكيد؟ لان ليطا سوليد كيكون عندنا لي موليكول مستفين، يعني اورليني اون كولون، هادو مبعترين ولكن متماسكين فيما بينهم، يعني مقراب بعضياتهم. وهادي ملي كيكون عندنا الفراغات بزاف في لي موليكول كتسمى ليطا غازو. ليطا غازو. مزيان. اذا انا الا بغيت نتحول من ليطا ليكيد ليطا غازو، اشنو خاص يكون عندي؟ يعني باش نتحول انا من ليكيد للغازو، يعني خاص تكون عندي واحد لوبيراسيون اللي حنا راه سميناها ياش الفابوريزاسيون، يعني خصني التبخر. فابوريزاسيون فابوريزا خصنا الفابوريزاسيون، يعني خصنا التبخر. وهذا التبخر خصو اشعه ديال الشمس هي اللي كدير لينا هاد العمليه ديال التبخر. اما الا كان عندنا الغاز وبغيناه نردوه ليكيد، اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو ليكيفاكسيون. ليكيفاكسيون تري بيان. اذا ليكيفاكسيون. كنظن بان راه مفهوم، هادو راه قواعد اللي عطاوهم لكم اللي كاينين في الكور عندكم، خاصكم تحفظوهم. ليكيفاكسيون. اذا ليكزيرسيس الاول ما عندناش معاه مشكل. مزيان. اذا غادي نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 2. اذا l'exercice numéro 2, emprisonner une quantité d'air dans une seringue liée à un manomètre. اذا هنا كنحبسوا اولا كنسدوا على واحد كميه ديال الهواء في واحد السيرانغ اللي هو داك ديال الابره، وكنربطوا هذاك السيرانغ بالمخرج ديالو باش بواحد لو مانومتر، لان مانومتر هو اللي كيقيس لنا لاباراي دو بريسيون. سون ايغوي، يعني هذيك ليبره ديالو، هاد ليبره هذا هو المانومتر. ليبره ديالو انديك لا فالور بي 1 في الفيغور 1. يعني في الفيغور 1 عند الابره عطاتنا لا فالور ديال لا بريسيون. اون شونج لا بوزيسيون دو بيستون. اذا هذاك البيستون اللي عندي ديال السيرانغ بدلنا لا بوزيسيون ديالو، واش دخلناه واش خرجناه ما نعرف، هذاك الشيء اللي خاصنا نعرفو. لو مانومتر انديك اون اوتر فالور دو بريسيون بي 2. هذاك المانومتر كي انديكي لينا واحد لا فالور اخرى ديال لا بريسيون. اذا السؤال اللي مطروح ليا هنايا شنو وقع لينا حنا؟ كان عندنا لا بريسيون فالور واضحه هي 200، ولكن هنايا مالو؟ اش وقع لهاد ليكوي؟ نزل. فوالا. اذا لا بروميير كيسيون عندي كيل لا فالور دون ديفيزيون. بحال اش ديفيزيون؟ ملي كنسمع لا فالور دو ديفيزيون عقلوا عليها، هاد لا ديفيزيون هي هاد الدرجه هادي شحال لا فالور ديالها، اولا هاد الدرجه شحال لا فالور ديالها، شحال القيمه ديال هاد الدرجه هادي. هاد الدرجه شحال القيمه ديالها. انا الا بغيت نعرف شحال، اش خاصني ندير؟ خاصني نحسب المانومتر شحال فيه من درجه. اذا شحال فيه من درجه؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، عشرة. إذا فيه 10 ديال الدرجات. إذا باش نحسب أنا لا فالور كومبلي كندير لا فالور كندير عدد الدرجات لقيناهم هما 10، ولكن المانومتر شحال كي انديكي ماكسيموم لا فالور ماكسيموم هي 400. إذا غنديرو لا فالور غنكتبو هنايا واحد واحد، وغادي نديرو لا فالور ديال لا ديفيزيون. لا فالور دو لا ديفيزيون
اذا شنو قلنا؟ قلنا هي ديفيزيون عاد درت مع دابا. قلنا هي لا فالور ماكسيموم اللي كياخدها المانومتر اللي هي 400 كنقسموه على عدد ديال التدريجات اللي كاينين في المانومتر اللي هو 10. اذا شحال كتساوي ليا؟ يعني كل تدريجه كتعطيني شحال؟ 40 بار. كنظن بانها راه مفهومه دابا. لا ديفيزيون ما لقاش معاها مشكل من قدام. اذا كل تدريجه عندي في المانومتر شحال القياس ديالها؟ 40 بار. اذا التدريجه من هنا لهنا القياس ديالها 40 بار. ثانيا قال لك ديتيرميني لا فالور دو لا بريسيون انديكي دون شاك كا، يعني بي 1 و بي 2. اذا البي 1 شحال لا بريسيون؟ ها هي معروفه بي 1. اذا غادي نكتبو في البي 1 1 2. لا بريسيون في البي 1 شحال كتساوي لينا؟ اذا غنكتبو بان البي 1 كتساوي لينا هي 200 ياش. ها اذا كنجي كنشوف شمن وحده عندي هنا بار. اذا 200 بار مزيان. ولا بريسيون في البي 2. اذا لو بي 2 شنو كتساوي؟ اذا باش نعرف انا لا بريسيون شحال عندي من درجه، اذا عندي جوج ديال الدرجات وغادي نضربهم في لا فالور ديال لا ديفيزيون اللي لقيناه هو 40، يعني كل درجه فيها 40. اذا لا بريسيون 2 فيها 80 ياش، 80 بار مزيان. اذا حتى لهنا انا ما عنديش مشكل. اذا غنمشي لا كيسيون سويفونت. حنا جاوبنا على هاد لا كيسيون، جاوبنا على هاد لا كيسيون. اذا هنا قال لنا لو فوليوم دير دون لو سورانغ. اشنو وقع لهاد لا فوليوم؟ واش اتيل ديمينيوي او اوغمونتي؟ جوستيفي لا ريبونس. اذا واش لا فوليوم واش نقص اولا تزاد؟ نعللو الجواب ديالنا. اذا اللي تبع معايا لي كور اللي درنا ديال لا بريسيون قلنا عندنا علاقه واحده، يعني كون ما طلع لا بريسيون كون ما لو فوليوم كينقص، اولا العكس كون ما طلع الفوليوم كون ما لا بريسيون كتنقص. اذا عندنا حنايا في الفيغور ديالنا قبل ما نشونجيو لا بوزيسيون ديال البيستون كانت لا بريسيون 200، ولكن منين درنا الشونجمون ديال البيستون في الفيغور 2 اش وقع لا بريسيون؟ نقصات. اذا هنا الفوليوم اش وقع ليه؟ اوغمونطا. فوالا. اذا غادي نكتبو لا فوليوم، غنديرو واحد 3 وغادي نقولو بان لا فوليوم مالو اوغمونطي. لا فوليوم اي اوغمونط. لا فوليوم اي اوغمونطي. علاش قلنا اي اوغمونط؟ باسكو كتبوها باسكو لا بريسيون ما لا بريسيون شنو وقع ليها؟ ديمينيوي. لا بريسيون est diminuée. Ou bien la pression a été diminuée. A été diminuée. ونديرو بين قوسين figure numéro 2. إذا الفيغور نيميرو 2 هو اللي كيبين لنا بأن لا بريسيون مالها تشوتات، يعني لا بريسيون نزلت. ها هي لا بريسيون هو اللي كيبين ليا لا بريسيون بأنها فيها 80، كانت فيها 200 ولات فيها 80. إذا حنا جاوبنا على هذا وعلنا الجواب ديالنا. دابا غادي نمشيو ثانيا اشنو كتقول. إذا السؤال رقم 2 قال لك اون روبير à l'aide d'un thermomètre les températures de 3 corps A B C. إذا عندنا 3 ديال الأجسام A B C. إذا درنا واحد تيرمومتر باش نعبرو ياش لا طومبيراتور. إذا عندنا هنايا باش نفهمو مزيان بأن هاد لو تيرمومتر هو اللي كنعبرو به لا طومبيراتور. إذا هو الجهاز اللي كنعبرو به ياش الحرارة. مزيان حنا عرفنا معلومة. دونك اون اوبتوني دي زانديكاسيون سي دوسو. إذا عطانا هاد لي زانديكاسيون. دابا السؤال الأول بحال السؤال اللي تعطاني قبيله. كيل لا
فالور دون ديفيزيون. يعني الديفيزيون شنو هي؟ القيمه ديال التقسيمه الواحده. كنلاحظ بان عندي هنايا 60 50 20 10 30 20. اذا شحال من كارو ما بينات؟ شحال ما بينات هادو وهادو؟ بيناتهم 10، وهذه بيناتها 10 وهذه بيناتها 10. اذا من هنا لهنا كاين 10، غنديرو 10. يعني توتال ديال التقسيمات هو 10 ديال 10 ديال الاعداد. شحال من تقسيمه عندي؟ يعني واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة اذا كل تقسيمه من 10. يعني وحده شحال فيها؟ فيها 1 دوغري سيلسيوس. ان كل تقسيمه غنديرو هي 1/10، والقيمه ديال كل تدريجه هي 1 دوغري سيلسيوس. اذا لا فالور ديال اون ديفيزيون هي 1 دوغري سيلسيوس. مزيان. فوالا. هنايا لا فالور ديالها راه قلنا هي 40 بار. غادي نمشي ديتيرميني لي طومبيراتور. اذا ملي غادي نجي لهنا عبر لي طومبيراتور شحال غنلقى عندي؟ 50 قلنا 1 دوغري، 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60. اذا عندي لا فالور ديالي شحال؟ عندي هي 54. اذا غادي نمشي نكتب لا فالور ديالي. اذا قلنا لا فالور دون ديفيزيون غنديرو دو 1. لا فالور دون ديفيزيون شحال قلنا؟ لور ديفيزيون قلنا هي 1/10 اللي كتعطينا شحال؟ 1 سنتيمتر. يعني كل تقسيمه هذا ليشيل، ولكن ما نكتبوش ليشيل، نعطيو لا فالور مباشره. اذا شحال؟ فالور كتساوي 1 دوغري سيلسيوس. مزيان. غادي نمشيو غنحدو قلنا لي طومبيراتور. اذا عند لو ا لو كور ا لا طومبيراتور ايغال شحال؟ 54 ياش دوغري سيلسيوس. عند لو كور بي شحال كيساوي؟ وعند لو كور سي شحال كيساوي من دوغري سيلسيوس؟ شحال كيساوي من دوغري سيلسيوس؟ اذا هادشي اللي غادي نشوفو. غادي نجيو لهنايا غادي نلاحظوا بان بي عندنا وصلت لهاد الشريطه. اذا النص ما بين 10 و 20 اللي هي 15 دوغري سيلسيوس. وغادي نجيو عند بي وغادي نكتبو هي 15 دوغري سيلسيوس. غنمشيو عند بي عاوتاني عند السي. كنلاحظ بان فاتت هنا النص. اذا قلنا كل تدريجه بها واحد. اذا هنايا 5 6 7. اذا 7 تدريجات فوق 20 هي 27 دوغري سيلسيوس. اذا السي هي 27 دوغري سيلسيوس. اذا كنتمنى ان ليكزارسيس الثاني فهمتوه مزيان. غادي نمشيو ننتقلوا ليكزارسيس نيميرو 3. اذا اكزرسيس نيميرو 3 كيقول لنا لو طابلو سويفون دون لي فالور دو لا بريسيون اتموسفيريك اون فونكسيون ديال لالتيتود. اذا عندنا هنايا لي فالور ديال لا بريسيون بدلاله ماذا؟ بدلاله الارتفاع. لالتيتود هو الارتفاع. اذا هنا قالوا لنا اول سؤال كيلي لا فالور دو لا بريسيون او نيفو دو لا مير. اذا في مستوى الماء يعني شحال كانت لا بريسيون؟ دائما على مستوى الماء لا بريسيون كتساوي لا بريسيون اتموسفيريك. لا بريسيون اتموسفيريك. فوالا. اذا لا فالور ديال لا بريسيون او نيفو دو لا مير هي لا بريسيون اتموسفيريك. هي اللي غادي نكتبو دابا. اذا غادي نكتبو لا فالور. نمشيو بلاد نحيدو هادشي. اذا تخوازيامون 3 غادي نقولو لا فالور de la pression au niveau de la mer قلنا كتساوي la pression atmosphérique au niveau de la mer égal شحال 1013 الهكتو باسكال اللي هي كتساوي ياش لا بريسيون اتموسفيريك. مزيان. اذا غادي نمشيو هي هذه كتساوي لنا 1013 هكتو باسكال اللي هي كتساوي لنا قلنا لا هي
بريسيون اتموسفيريك. دابا غادي نمشيو كومون فاريي لا بريسيون اون فونكسيون دو لاتيتود. اذا ملي كنشوف انايا عندي لالتيتود الارتفاع صفر كانت لا بريسيون فيها 1013، منين زدنا 1 كيلومتر في الارتفاع شحال وقع البريسيون؟ نقصات. منين زدنا 2 ديال الكيلومتر ديال الارتفاع شنو وقع ليها عاوتاني؟ نقصات. منين زدنا 3 كيلومتر ديال الارتفاع شنو وقع ليها؟ نقصات. اذا شنو كيوقع؟ اش كيوقع لا بريسيون بدلالة الارتفاع؟ يعني كلما ارتفعنا كلما نقصات لا بريسيون. صافي مزيان. اذا هادشي هو اللي خاصكم تكتبوا. غادي نقولوا بان لورسك، كتبوا بان لورسك l'altitude lorsque l'altitude l'altitude augmente ولا augmente كلما ارتفعت كلما زاد الارتفاع، قلنا لا بريسيون اش كتبقى عليها؟ لا بريسيون اي ديمينوي، يعني كتنقص. اي ديمينوي اذا لا بريسيون كتنقص كلما زاد الارتفاع لا بريسيون كتنقص. مزيان. اذا غنمشيو للسؤال اللي من موراه. قال لنا كيل سوغي لا بريسيون، اذا شحال غادي تكون لا بريسيون اتموسفيريك او سومي دو جبل مكون. شحال غتكون لا بريسيون اتموسفيريك ملي غيكون عندنا في جبل اكون ساشون كو لالتيتود اي اريف ا 400 متر. اذا بحيث تكون عندنا لا فالور ديال هذيك القيمه ديال الراس الارتفاع ديالها فاش في 400 متر. اذا حنا ما عندناش هنايا، خاصنا نقلبوا اش كنسميو حنايا لاندكس، يعني ما بين العلاقه ما بين لا بريسيون وما بين لا هوتور. اذا هنايا غادي نقولوا بان ديك لا كونستانس كتساوي الارتفاع. هنا خاصنا نقلبوا على شي علاقه، شي الرقم الثابت ما بين الارتفاع ولا بريسيون باش نحصلوا. هنا اوتوماتيكمون غادي نلاحظ بان فاش تكون عندي 400 فاش تكون 400 غيكون عندي موان شي حاجه، يعني غادي يكون ناقص. علاش؟ لان الماء كون زاد لا بريسيون كتنقص. اذا لا بريسيون غتكون عندي سوغا تري فيبل. هنايا ما عطاوناش كي سوغا لا بريسيون. اذا كيفاش غادي تكون لا بريسيون؟ ما قالولناش شنو هي لا فالور ديالو. اذا لا بريسيون غتكون او سومي ديال جبل مكون غادي يكون تري فيبل. صافي. اذا هادشي اللي غادي نكتبو. غادي نكتبو بان لا بريسيون او نيفو، غنجيو هنا نكتبو 3، نديرو لا بريسيون اتموسفيريك au sommet de جبل مكون. كتبوها كما كاينه عندكم تمايا. à la hauteur à l'altitude ماشي تا hauteur à l'altitude de 400 mètres la pression atmosphérique au sommet est مالا قلنا est très faible est très faible. اذا غادي تكون لا بريسيون فابل يعني ضعيفه، فابل غتكون ضعيفه بزاف. اذا هادشي ما كان في هاد التصحيح هذا. كنتمنى انكم تكونوا استوعبتوا، لان الفيزيك كتبغي تفهم مزيان. اذا قلنا هنا غنديروا 1030. هنايا ديمينوي يعني لا بريسيون كتنزل ديمينوي. وهنايا قلنا بانها تري فيبل اذا هادشي ما كان. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير.
خليكم على خير، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.